فإنها واجبة على مالك نصاب عن نفسه وطفله الصغير نصف صاع من حنطة وصاع من تمر أو شعير. الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله والله أكبر الله أكبر ولله الحمد. واستحب لكم أن اغتسلوا واستاقوا وتطيبوا والبسوا أحسن ثيابكم وكلوا قبل الصلاة من تمر أو شيئا حلوا واسعوا إلى صلاة العيد وكبروا في الطريق سرا واستمعوا بعدها الخطبتين فتفوزوا في الدارين. الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله والله أكبر الله أكبر ولله الحمد. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. يريد الله بكم اليسر ولا يريد بكم العسر ولتكملوا العدة ولتكبروا الله على ما هداكم لعلكم تشكرون. بارك الله لنا ولكم في القرآن العظيم ونفعنا وإياكم بالآيات والذكر الحكيم إنه تعالى جواد كريم ملك البر الرؤوف الرحيم.